السلام عليكم، شلون الصحة؟ الفيديو هذا مخصص للاجئين اللي اجوا جدد هسه حاليا 2015، اللي اجوا محتارين ببطونهم، ما اجوا حتى يقدم قضيته ويشوف انه هو ليش اجى وشنو الوضع هناك بالعراق. ادري من تروح تتقدم تقول لهم اكلكم مو زين وانا شردت من العراق ما اكل. واحد منزل لي مرقه اناناس، من جيني هاي المرقه، وواحد بس طالعين مظاهره بفنلندا على مود الاكل ياخذ حقوقه. ليش ما اخذت حقك من العراق من السياسيين؟ ليش جيت هنا؟ شين جايين بالحلقة الاخيرة؟ تريد الفنلنديات يتلقنكم بالرقص والهلاهل؟ اجوا اللاجئين العراقيين العفطيه، والله 99% من اللي اجوا عفطيه وما يستحون وجايين ما يعرف شو يريد اصلا، ما عنده هدف، ما يعرف المن جاي. جاي تاكل انت هنا؟ ما شايف اكل؟ مو عيب؟ شو حتى خبز وشاي اكلنا ما حكينا، صار لنا 11 سنة و15 سنة هنا ما حد حكى وفتح حلقة. هي هاي اوروبا، تريد اهلا وسهلا، ما تريد يطبك طوب وارجع. فشلتونا عيب. اكل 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 اكل، ولا فيديو شفته فيديو ايجابي. يعني فد ناس تعبانة، حشا الزينين اللي اجوا جماعتنا نعرفهم كل زين ونعرفهم هم شنو هم، حشاهم. بس الناس اللي اجت يعني الشباب تعبانة تعبانة، كافي عيب. احترموا نفسكم واحترموا البلد اللي انتم بيه. عندك كهرباء، عندك ماي، شو تريد؟ شو تريد؟ شنو عندك بالعراق انت؟ شو مطيحين حظ حظك؟ جاي هسه تفيك علي هنا حقوقك وشفختك فارليا هيك تمشي؟ طوك لحمه شبعت؟ ام داك ام دا حظك وام دا اللي جابك لاوروبا. اي والله.